دابا حنا الدراري جالسين دراري الغيطاك يا خونا كنخدموا الحفلات، ودابا الدراري مساكن جالسين ما خدامين ما والو، دابا خاصهم يشوفوا لهم شي حال وصافي فهمتيني. دابا هذاك الشيء على حسب، كنا كنخدموا مثلا شهر 6 وشهر 7 وشهر 8، دابا ما خدامينش بوبرين دراري، كلشي جالس ما كاين والو، ما عندهم صنعه ما عندهم والو. دابا خاصهم يشوفوا لهم شي حال وصافي الله يهديهم. ما خصهم فينا حتى واحد لا منتخبين لا والو فهمتيني، ما كاين والو، ما حسونا شي مره نهائيا. وحنا كنعملوا الجهد ديالنا زعما، ملي كيجي سنا كنوقفوا زعما، وهذه فهمتيني بالحق. دابا والو ما كاين لا دعم لا والو. السلام عليكم. حنايا الناس معنا جروب ديالنا ضد الجوق، وعندنا هنا بزاف الفولكلور الصدقه المراكشيه، عندنا الجوق العصري وجوق شعبي وجوق الطقطقه الجبليه، ولكن هذا العام ان شاء الله بقينا خايدين جالسين، وهذه ما خدمنا ما ردمنا، بقينا على الله، ما كاين لا معاونه لا من عند الجمعيات لا من حتى حاجه. خايدين راه منشور حنا جالسين خايدين، راه ماشي انا، بزاف الاخوان وهذه راه متشردوا من هذه الموسيقى، وهذه راه كيتبعوا الموسيقى، وهذه راه ما كاينينش الخدمه. جميع الناس لا غياطه لا جوق لا حتى شي واحد ما خدام هذه الساعه. انا رئيس الجمعيه وكنعاني ما ما الخدمة اللي جالسين مش هرد وزع، حنا جالسين ايه دابا ما كاينش حال، ما كاينش حال فهمتي. شوفوا معنا احنا قضية راه ما كاين ما يندير والو، احنا عاد كنسلفوا باش كنا هلو، وما جا عندنا حتى واحد منتخب ولا حتى شي واحد ما جا. وانت كتشوفوا حنا شي واقفين ما خدامين ما ردامين، وانت كتشوفوا عندنا الحوايج ديالنا معنا كي طلع علينا المصاريف الماء والضوء او كلشي، حنا ماشي بشر، حنا بشر وعندنا الحق وعندنا فهمتي، عندنا الحقوق ديالنا وعندنا كلشي ديالنا، خصنا نعيشوا، حنا خصنا عاود نعيشوا بحال الناس، وعندنا حنا عندنا الحقوق ديالنا، عندنا ولادنا والكرا والماء والضوء كلشي طالع علينا ومضرورين. وانا جيت هنا كدرت واحد الماكينه الخياطه هنا، وخا كنخيطوا الكمامات وباش نعاونوا الناس هنايا، والبقالي الرئيس عاوتاه راه بقى ناقص، والخدامه بقاو ناقصين، ايوا هادشي اللي عطى الله. وكنطلبوا ولا كاين شي دعم يعاونوا هاد الناس ديال الجوق والمغنيين الصغار وصافي، لحقاش راه ما عندهمش شي مدخول مساكن، يعني كل واحد فين تفرق، كاين اللي ولا كيصبغ، كاين اللي ولا كيخيط، كاين اللي ولا مسكين ما صابوش هذيك الخدمه ما صابوش. والسلام عليكم.